أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. ما شاء الله. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ما شاء الله. وهو العزيز الغفور. الله. الذي خلق 7 سماوات طباقا. ما شاء الله. ما شاء الله. ما تري في خلق الرحمن من تفوت. الله. الذي خلق 7 سماوات طباقا. ما شاء الله. ما تري في خلق الرحمن من تفوت. الله. فارجع البصر هل تري من فطور. بارك الله. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. الله. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. ما شاء الله. أحسن أحسن. جميل. وجعلناها رجوما
ما شاء الله بارك الله. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. ما شاء الله. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. بارك الله في صوتك. تكاد تميز من الغيظ. الله. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. الله. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. حياك الله ما شاء الله. قالوا بلى قد جاءنا نذير. الله. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. الله. إن أنتم إلا في ضلال كبير. ما شاء الله. قالوا بلى قد جاءنا نذير. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. الله. إن أنتم إلا
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. صدق الله العظيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. إن ربك فعال لما يريد. الله ما شاء الله. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. ما شاء الله. إن ربك فعال لما يريد. ما شاء الله. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. ما شاء الله. سعيدوا ففي الجنة. ما شاء الله. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض
الله يرفع صوتك. عطاء غير مجذوذ فلا تك في مرية مما يعبد ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ما شاء الله ما شاء الله، جميل. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم ما شاء الله. وإنهم لفي شك منه مريب. الله جميل. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم ما شاء الله. وإنهم لفي شك منه مريب. الله. وإن كلا لما ليوفون بما تعملون بصير. الله ما شاء الله. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. الله ما شاء الله. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل
ذلك ذكرى للذاكرين. ما شاء الله، جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله، ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله، ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الله الله الله، ما شاء الله. أحسن أحسن. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله، ما شاء الله. سبحان الله، سبحان الله. أحسن أحسن.
وجعلنا الليل والنهار الله الله الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله سبحان الله. اللهم زد فزد. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله سبحان الله ما شاء الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله الله الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى صدق الله